Bye guys، لاباس عليكم؟ بخير؟ يلا bye bye. انا مريضه وغندير لكم فيديو، هادشي اللي كاين. دابا انا بخير شويه، لاباس الحمد لله. ايوا هادشي اللي كاين. قبل ما نبداو هاد الفيديو، متنساوش like، share، subscribe، ويلا نبداو. اول حاجه، هذا هو الماء اللي غادي نشرب اليوم برعاية الماء النظيف الصافي، وهذا الفيديو برعاية الدواء والنعاس. شوفوا guys شحال دابا في الساعه، 3:29. So guys، انا ما عرفتش شنو غندير اليوم، ولكن اليوم والبارح كنت مريضه، ف yes، دابا غادي نمشي للمكان المفضل guys. A few moments later. علاش المذاق ديالو غريب؟ ما مولفاش ليه يكون بحال هكا، بحال الا خسر الماء. كيخسر الماء، ما كيخسرش. مسلسلي البراعم الحمراء. هذا هو مسلسلي. يلا جاني داك الشوق انني نتفرج فيه بما طفات لي هاد ال iPad هادي. اوف، نحس براسي عييت. غادي نمشيو نديرو شي حاجة ناكلوها مزيان، او déjà شي حاجة كانت حنا غير غادي نعاودو ليها. Yes، يا ربي نتشافى دغيا يا ربي. درت les pâtes مع الخيار، شوفوا الطبق الجميل، وغادي نشرب معاه الماء حيت ما منع عليا شي حاجة فيها الحلاوه، وما اصلا ما بغيت والو، بغيت غير الماء، شي حاجة خفيفه. و خليت ال iPad شوية ترجع باش نكملوا الفيلم. So yes، bon appétit. اول حاجة 10 على 10. So guys، دوشت. البارح كنت مريضه، mais البارح واليوم حسن، اليوم حسن. So كاين اش كاين؟ ما كاين والو. اش كاين؟ اش كاين؟ اش دوشت. غادي نصوب دابا شعري وغادي نمشي نكمل المسلسل، وما عرفتش غادي ندير باقي، mais خاصني نخرج من هاد الاجواء ديال المرض باش نبرا. هادشي كاين. Yes، هادشي كاين. تسالى اصلا، تقريبا تسالى. لا قد شعري، ومن بعد غادي نوريكم شنو غندير، اللي انا ما عرفتش اصلا شنو غندير. Yes. ساليت شعري وشفتو وما قديتوش مزيان، غير شفتو حسن حيت غير مني وقت وغادي ياخذ مني وقت طويل، غير شفتو. Yes، دابا اش غادي ندير؟ غادي نديرو ميك دابا. واش ندير ميك اب ولا ما نديروش؟ Maybelline foundation 110، هادي فاتحة بزاف عليا، فهادي تنخلطها مع Maybelline هاد اللون وهاد اللون. ما عرفتش فين كنت شريت هاد الالوان هادو، واش ولكن تيعجبني فاش كنخلط جوج الوان، تما تيخرج ليا اللون اللي بغيت، فديروا بحالي. اوف. Yes guys، so هادي ال powder هيا، غادي نحطو جوج نقطات من هذه البيضاء. لا، بارك هكا ياك، نزيدو شويه، كثرت. Maybelline غامقه، خاصنا نخلطو. واش غادي بحال هاد اللون؟ نوريكم الطريقة ديال ال tutorial makeup و بالنسبة لي غادي في التليفون وغادي نقيد داكشي اللي عندي و yes. راحت الغالية على قلبي يا من انت. خليني تحملي ملولي. Okay. اش داير ندير شي ميك اب؟ افضل مسكارا هي الكحله، هي الكحله. هاد Maybelline خايبة هادي، داكشي تيبقى على حسب الفرش، ولكن هادي شوفوا كي دايرة خايبه، ولكن هادي شوفوا الشيء كاين فرق بين الشيتات. So انا كندير هادي حسن، هادي زوينه، دوسة هي والكحله 10 على 10. هادي كتلصق في الشفا، ما كتبغيش تحيد. هادي بحالها ولكن كتحيد دغيا. Concealer نسيت ناري، مع دابا انا زربت فنسيت كلشي. دابا غادي خاصنا نديرو مصحح. Okay، خاصنا نديرو مصحح مثلا خضر ديال خضر ديال الحبوب. انا عندي حبوبه هنا وحبوبه هنا وهنا، يلا مثلا نوريكم. وفاش كديروا ها خاص ديروا الخضر هنا وهنا وهنا. عندي جي نكملوا ال concealer ديالنا الاخر حتى هنا. لا، خاصكم تبلانديو بالشيتا حيت ال beauty blender تتبقى تشفط لكم كاع داك ال foundation ولا كتشفط لكم داكشي، ولكن خاصني نشري brushes جداد حيت هادوك عاود مثلا بحال ديال ال blush معاودو جوج المرات ولا ثلاثة المرات، فهمتوا؟ انا خاصني وحده ديال ال blush، وحده ديال ال concealer، وحده. Okay، so غادي نغامر، ماشي غنغامر، غادي نضحي وغادي ندير ديال لا، بلاتو بلاتو بلاتي، غنديرو حتى على من بعد هذا كديروا ليه هذا الخضر هذا. ما عرفتش كنخربق. خاصني نزيد دغيا حيت خاصني. اويلي اويلي اويلي، بلاتي، الله يرحم بها الوالدين، بلاتي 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 بلاتي. عصبني. ما عرفتش غندير دابا، اي حاجة غنديرها غادي نصورها لكم دابا. So see you soon، bye. Day 4.